فرجعت واحدة من الأمور حتى ما أطول عليك أنجزت هالكم يوم في المستشفى قصيدة أنا كنت كاتبها أكثر من ثلاثين سنة كانت غير كاملة كان أبغني مقطع من هالفنان كاظم السار في مسلسل المسافر اللي هي رحال كانت مقدمتها لا تشكل الناس جرحا أنت صاحبه مشهورة هذا لا يؤلموا الجرح إلا من به ألمه بعد هالسنين وهالحالة رجعت ببالي بشكل آخر حسيت أنه كانت تنقصها أشياء أخرى وأصبحت قصيدة بشكل آخر طبعا زائدا أنه أنا كنت كاتبها فورة الشباب وتحس نضج التجربة والأيام طلعتها والسنين شو نسمع منها الجديد منها النسخة الجديدة الجديدة هذه نسمعها بيت من الشعر أذهلني بروعته توسد القلب من خطه القلم أضحى شعاري وحفزني لأكرمه عشرين بيتا لها من مثله حكموا لا تشكل الناس جرحا أنت صاحبه لا يؤلم الجرح إلا من به ألموا شكواك للناس يا ابن الناس من قصة ومن من الناس صاحا ما به سقموا الهم كالسيل فالهم كالسيل والأمراض زاخرة حمر الدلائل مهما أهلها كتموا فإن شكوت لمن طاب الزمان له عيناك تغلي ومن تشكو له صنموا وإن شكوت لمن شكواك تسعده أضفت جرحا لجرحك اسمه الندم هل المواساة يوما حررت وطنا أم التعازي بديل إن هو العلم من يندب الحظ يطفئ عين همته لا عين للحظ إن لم تبصر الهمم كم خاب ظني بمن أهديته ثقتي فأجبرتني على هجرانه التهم كم صرت جسرا لمن أحببته فمشى على ضلوعي وكم زلت به قدمه فدأس قلبي وكان القلب منزله فما وفائي لخل ما له قيمه لا اليأس ثوبي ولا الأمراض تكسرني لا اليأس ثوبي ولا الأحزان تكسرني جرحي عنيد بلسع النار يلتئم اشرب دموعك اشرب دموعك واجرع مرها عسلا يغز الشموع حريق وهي تبتسم ولجم همومك واسرج ظهرها فرسا وانهب كسيف إذا الأنصال تلتحمه الله عدالة الأرض مذ خلقت مزيفة والعدل في الأرض لا عدل ولا ذمم فالخير حمل وديع طيب كلق والشر ذئب خبيث ماكر نهم كل السكاكين صوب الشأت راكبة لتطمئن الذئب إن الشمل ملتئم كن ذا دهائن وكن لصا بغير يد ترى الملذات تحت يدك تزدحمه فالمال وجهه تمثالا من ذهب لهما تصلي بكل لغاتها الأمم والأقوياء طواغيت فراعنة وأغلب الناس تحت عرشهم خدموا الله شكواك شكواي يا من تكتوي ألما ما سال دم على الخدين سال دمه ومن سوى الله نأوي تحت سدرتي ونستعين به عونا ونعتصم كن فيلسوفا فرى إن الجميع هنا يتقاتلون على عدم وهم عدموا وهم عدموا صح الله لسانك